تحديث اي فوتبول القادم قد يغير اللعبة بالكامل، لكن هناك مشكلة لا يتحدث عنها أحد. خلال الأشهر الأخيرة بدأ أسلوب اللعب يتغير بطريقة غريبة. الأجنحة اختفت تقريبا، المهاجمون أصبحوا أقل فعالية، والدفاع يمكن خداعه بحركة واحدة فقط. والأغرب من ذلك أن كل هذا حدث قبل التحديث الكبير أصلا. في هذا الفيديو سنكشف ما يحدث فعلا داخل اللعبة، وما الذي قد يتغير تماما في تحديث 5.4 القادم. فلا تنسوا تدعمونا بالضغط زر الاعجاب والاشتراك في القناة ومشاركة المقطع مع أصدقائكم وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد عن لعبة فوتبول. التحديث القادم يتضمن تعديلات على حراس المرمى، المهاجمين، المدافعين. لكن قبل وصول هذا التحديث دعونا نلقي نظرة على الوضع الحالي للعبة، وما هي الأمور التي تعمل بشكل جيد وما الذي يحتاج فعلا إلى تحسين. أولا، حراس المرمى. بصراحة لا توجد لدي شكاوي كبيرة تتعلق بحراس المرمى في النسخة الحالية من اللعبة. تقييم أداء الحارس في فوتبول ليس بالأمر السهل دائما، فغالبا ما تكون النتيجة بسيطة، أما أن ينجح في التصدي للكرة أو يفشل في ذلك. لذلك مقارنة ببعض الجوانب الأخرى في أسلوب اللعب يمكن القول أن أداء الحارس مقبول إلى حد كبير في الوقت الحالي. عند مقارنة الوضع الحالي بما كان عليه في بداية نسخة فوتبول 26 يمكن القول أن اللعبة أصبحت أفضل بكثير. في تلك الفترة كان التوازن داخل المباريات غريب إلى حد ما، حيث انتشرت بشكل كبير التمريرات الطويلة والعالية عبر الملعب، وكانت هذه التمريرات تحدث باستمرار حتى بدت المباريات وكأنها مجرد كرات طويلة متتالية من الدفاع إلى الهجوم. لحسن الحظ أصبحت تلك المرحلة الآن من الماضي، وأسلوب اللعب الحالي أكثر استقرارا، لكن رغم ذلك ما زال هناك مجال واضح للتحسين. مشكلة الإلغاء الخارق السوبر كانسل. خلال الأشهر الستة الماضية بدأت ألاحظ شيئا يتكرر بشكل كبير في المباريات، هو استخدام المفرط لحركة الإلغاء الخارق. إذا لم تكن تعرف هذه الحركة فهي ببساطة عندما يقوم اللاعب بدء حركة التمرير أو تسديد الكرة ثم يقوم بإلغاء الحركة فجأة، النتيجة تكون سلسلة حركات سريعة مثل بداية تسديدة ثم إلغاء ثم تمريرة ثم مراوغة. والمشكلة الحقيقية تظهر عندما يكون مدافعك قريبا من اللاعب الخصم. في هذه الحالة قد يتحرك المدافع تلقائيا نحو الكرة حتى لو لم تكن أنت من أعطى الأمر بذلك، وبالتالي يحدث أمر مزعج للغاية، مدافعك يندفع فجأة والخصم يستغل ذلك بسهولة. واللاعبون المحترفون يعرفون هذه الحيلة جيدا ويستفيدون منها باستمرار. من الصعب لومهم لأن هذه الآلية موجودة داخل اللعبة، لكن من الواضح أنها ليست تجربة لعب مثالية. أما المشكلة الأكثر تعقيدا في اللعبة حاليا فهي الهجوم. خلال الأشهر الماضية أصبح أسلوب اللعب في معظم المباريات يدور حول منطقة واحدة فقط، وسط الملعب. إذا نظرنا إلى التشكيلات الأكثر استخداما الآن سنلاحظ نمطا متكررا: مهاجمان في العمق، لاعب خلف المهاجمين. لكن الشيء اللافت هو اختفاء اللاعب عبر الأطراف تقريبا. قبل عام أو عامين كان اللاعبون يعتمدون كثيرا على الأجنحة، العرضيات، الهجمات من الأطراف. أما الآن فأصبح اللعب عبر الأطراف أقل فعالية بكثير، فوضى وسط الملعب. وعندما يقرر الفريقان استخدام نفس الفكرة، الكثير من اللاعبين في وسط الملعب، فإن ما يحدث غالبا هو فوضى كاملة في منتصف الملعب، تمريرات، ضغط، افتكاك ثم فقدان الكرة مرة أخرى. وفي النهاية يصبح من الصعب جدا على أي فريق صناعة فرصة حقيقية للتسجيل. تراجع فعالية المهاجمين. لاحظت أمرا غريبا: فعالية المهاجمون انخفضت بشكل واضح. أصبح اللاعبون يسددون في القائم أكثر من المعتاد، كما أن تحركات المهاجمين بدأت أكثر سلبية. والأمر المثير للاهتمام أن هذا لم يحدث بعد تحديث كبير، بل ظهر بين تحديثين أسبوعيين عاديين. مشكلة سرعة اللاعبين. هناك نقطة أخرى تستحق الحديث وهي سرعة اللاعبين. في بداية نسخة فوتبول 26
أعلنت كونامي أن السرعة ستصبح عاملا مهما جدا في اللعبة، وفعلا شعر الجميع بهذا التغيير. المهاجمون السريعون كانوا قادرين على التفوق بسهولة، والمدافعون البطيئون كانوا يعانون. لكن هذا أدى إلى مشكلة أخرى: انتشار التمريرات الطويلة بشكل مبالغ فيه. بعد التحديث الكبير الذي صدر قبل رأس السنة، قامت كونامي بتعديل أسلوب اللعب مرة أخرى. تم تقليل فعالية التمريرات الطويلة، لكن في المقابل تم تقليل إحساس السرعة لدى اللاعبين، والنتيجة الآن تبدو غريبة بعض الشيء. فمن غير المنطقي مثلا أن لاعبا سريعا مثل كيليان مبابي لا يستطيع التفوق في السرعة على مدافع مثل فيرجيل فان دايك. الحل المثالي: ما نحتاجه حقا هو حل وسط. لا نريد العودة إلى فوضى التمريرات الطويلة كما حدث في بداية نسخة اي فوتبول 26، لكن في الوقت نفسه يجب أن نشعر بفرق حقيقي في السرعة بين اللاعبين. بمعنى آخر، اللاعب السريع يجب أن يبدو أسرع فعلا، واللاعب البطيء يجب أن يكون أبطأ قليلا. بشكل عام يمكن القول أن أسلوب اللعب الحالي في الفوتبول ليس سيئا، بل هو أفضل بكثير مما كان عليه في بعض الفترات السابقة. لكن مع التحديث القادم هناك فرصة حقيقية لتحسين عدة جوانب، مثل توازن الهجوم، دور الأجنحة، سرعة اللاعبين، مشكلة الإلغاء الخارق. والآن أود أن أسمع رأيكم. ما أكثر شيء لا يعجبكم في أسلوب اللعب الحالي؟ وما التغيير الذي تتمنون رؤيته في التحديث القادم؟ لا تنسوا أن تدعمونا بالضغط زر الإعجاب والاشتراك في القناة ومشاركة المقطع مع أصدقائكم وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد عن لعبة فوتبول. نراكم لاحقا. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. إلى اللقاء.